يلا شباب، ضحك على البنات. ياو العم ابو الليثين 2009. Let's go. هذول البنات هن كلهن معقدات، يدعون بالذكاء وهن اكبر غبيات. من يلتمن كلهن سوا تشوف حكيهن والله بس تفاهات. يحجن على الحب وهن اصلا مريضات، مريضات نفسيا من ورا المجاملات. يشوفن واحد حديقة ويقول صدق لها الشعرات، لو واحد يمشي من يمها ويلبسها ويفوت، تركض على المراية وتقول اوف ايش بي انا يا ربي والله راح اموت. Let's go. وهسه نجي على هذني الطالبات، هذني البنبونيات اللي خبرن العادات، هذني من النوع اللي كل الملبوسات من الصبح تاخذ والله على الاهانات. عبالها يجي واحد زوج ويقول على العبارات. ونرجع هسه على بنات الكليات، اكثرهن هذني بنات محافظات. الله يستر على المكياج اللي مطلعن حلوات. نسولف على حياتن ونشوف احنا المأساة، تقعد من الصبح هي وهذا شعرها المنفوش، تركض للحمام وهي تاخذ لها والله دوش. دوشها من النوع اللي والله ما يطول اكثر من ثواني، تسالها ليش تقول لك شعري من المي والله هو دا يعاني. ترجع للغرفة وتصفر والله هي على الكدور، محتارة هي شنو تلبس. هذا لو الله على هذا الشعور. Let's go. ترسم على المراية وتخلط بهذا الاساس والله ويا جوصة، وتبدي تزود بشهرتها ومن تكمل تشوف وجهها صار الوان 3-7 وورا كل هذا تطفى الكهرباء. تاخذ المراية وهي تركض على الشباك، ترجع تلون والله وتنطق بشهرتها. الله كانت يا شوفة صارت بعد احلى، بحيث الرقبة لون والوجه لون. الله على هذا اللي انتو فيه اسميه جنون، جنون البنات والله اشكال وانواع، تلقاهن بارعات بالكذب والخداع. وفية البنات لمن هي تخون، والله ذني البنات مخلوقات عجيبات. صح ان احلى شي بالدنيا بس كلهن جقمات، اذا انت مدحتها وكبرت راسها وشكرتها تقول لك انت كذاب، واذا انت لبستها وضربتها بوري وعلستها تقول لك انت على الراس. حبك بقلبي والله ما له مقياس. باختصار يا شباب البنات مغرورات، كذابات، حقيرات، ضعيفات، مكروهات، والله هن كلهن فارغات، متعلمات على الاهانات، غبيات، تافهات، من دون الشباب والله هن تايهات. يلا لهنا كافي. ياو العم ابو الليثين 2009. Peace.